السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفتي النهاردة ليكي انتي وصفة سهلة وجميلة جدا وعملية جدا. هنعمل ايه؟ لما بنجيب بنطلون تمام ونلبسه احيانا بتبقى السوستة سايبة كده وتفتح مني كل شوية. طيب وتعمل بقى كلكعة تحت الهدوم تحت البادي، الدنيا ما بتبقاش شكلها ظريف. طيب ويا سلام بقى لو انا لابسه حاجه شورت صغيره كده تبقى الدنيا مش مظبوطه خالص. طيب اعمل ايه؟ الفكره بسيطه جدا. هجيب كوبشة ماشي، من النوع اللي انت شايفاه قدامك في الصورة، وبعدين هتخيطيها في نفس المكان اللي موجود قدامك في الصورة فوق جنب الزرار بتاع البنطلون اللي فوق. طيب وبعدين لما اقفل السوستة او السحاب، الفتحة الصغيرة اللي قدامي دي هقوم شبكاها في الكوبشة وخلاص. لا في كلكعة ولا في قلق ولا اي حاجة. اتمنى تكون الوصفة عجبتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.